الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. نسأل المولى سبحانه جل في علاه يجعلنا وإياكم من المقبولين. أيها الأحبة، بإذن الواحد الأحد أن نرحل وإياكم مع سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم كل يوم ثلاثاء لعام 1442، ونسأل الله سبحانه جل في علاه أن يجعل المتحدث والسامع ما نقوم به سماعا وحديثا شفيعا لنا يوم القيامة، وأن يكون النبي عليه الصلاة والسلام يشفع لنا بهذا العمل، فإننا نحتسب الأجر عند الله. أن نبث سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن نبث سننه وأيامه، وأن نكثر عليه من الصلاة عليه، فتحل لنا بإذن الواحد الأحد الشفاعة يوم القيامة. كان اللقاء الأول الأسبوع الماضي عن ثمرة دراسة السيرة وقراءتها، واليوم نبدأ وإياكم الحديث عن تلك السيرة العطرة. ولا بد قبل أن نتكلم عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أن نعرف الواقع الذي كان يدور قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم. وحينما يتحدث الإنسان عن الجزيرة العربية يقال أنهم ثلاثة أقسام: العرب البائدة، والعرب العاربة، والعرب المستعربة. والعرب العاربة هم ما يسمى بعرب القحطانيون، والعرب المستعربة وهم ما يسمى بالعدنانيون. وكانت الجزيرة العربية فيها ملك في اليمن، وملك في الحجاز، وملك في الحيرة وهي العراق، وملك في بلاد الشام. وكانت القبائل متناثرة في أرجاء الجزيرة العربية. وكان لقريش زعامة عظيمة من عشرات السنين، كان تأسيسهم جدهم قصي لدار الندوة، وكانت لتلك الدار بصمة في احتواء الرأي والمشورة والقوة والحنكة لقريش في جزيرة العرب، فكانوا يصلحون بها ما أشكل، ويعالجون بها ما أخل في قريش وما جاورها. كذلك كانت الحالة السياسية قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم متشتتة، فهم ينتمون تلك القبائل اسما لا عملا إلى أولئك الملوك، ولا ينتمون إليهم لا بانضباط ولا بأمر ولا لغيره، ولذا كان انضباطهم على حسب كل قبيلة، فكل قبيلة لها رئيس يرأسها ويشرع لها ويصنع لها أحداثها ومواقفها وعلاقتها مع القبائل الأخرى. أما دين الموجود عند العرب فكان عندهم مجموعة على ملة إبراهيم، ولكنها محرفة، فهم أخذوا دين إبراهيم وحرفوه وغيروه وبدلوه، ثم كانوا على ذلك مجموعة وبعضهم لا دين، حتى أتاهم عمرو بن لحي، وكان إنسانا مشهورا بينهم وذو مكانة كأنه من علمائهم وفقهائهم، فزار بلاد الشام وظنا منه أن بلاد الشام أرض الأنبياء، فرأى وأعجب بعبادة الأصنام هناك، فأخذ صنما وذهب به إلى جوف الكعبة، ثم دعا الناس إلى عبادة ذلك الصنم، وبدأ القوم ينتشر بينهم الأصنام وعبادة الأصنام، حتى وصل بهم الحال أن كل مشرك لديه صنم يتعبد إليه في بيته أو في رحله أو في سفره. وبدأت تنتشر عبادة الأصنام بسبب عمرو بن لحي. وهذه لفتة مهمة أيها الأحبة، أن ليس كل ما يستحسنه الإنسان في حياته يظن أنه حق، ولذا ما دخلت الفتنة من عمرو بن لحي إلا أنه اكتسب أمرين في أذهان الناس. الأمر الأول أنه بلغ منزلة عظيمة سواء كان من العلم أو العبادة أو غيره، والأمر الثاني أيها الأحبة استحسانه للأفكار المخالفة، وهذا قد ينطبق على كل حال من أحوال الناس. ولذا يقال إذا أردت أن تقتدي فاقتدي بمن مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة. مهما بلغ إنسان من علم أو معرفة فليس هناك معصوم إلا الأنبياء،
وما دونهم فليس هناك إنسان معصوم من الخطأ مهما بلغ من علمه ومكانته ومنصبه وعبادته وقربه من الناس أو قربه من الله جل في علاه. بعد ذلك أيها الأحبة بدأ ينتشر عبادة الأصنام في جزيرة العرب، وبدأوا يقدمون لها جزءا من عباداتهم مثل الذبح والنذر والقرب لهم بالطعام، أو حتى والعياذ بالله يصل عند بعضهم الخوف، بمعنى أنه لا يضر ذلك الآلهة فنضر نحن، ولا يصابه بمكروه فنصاب نحن بمكروه، فأصبحوا يعتقدون أنها تجلب النفع وتدفع الضر والعياذ بالله. بعد ذلك لعلنا نبين أن هناك أمور أخرى منتشرة في الجزيرة العربية، منها الاستقسام بالأزلام، بمعنى أن الإنسان لو أراد أن يفعل شيئا فهو يأخذ معه شيئا فيه قسمين، فما ظهر منه أخذ به، وما ظهر الآخر أخذ به. ولذا كانوا يأخذون هذا الاستقسام بالأزلام. ووردت لما سراقة أدرك النبي صلى الله عليه وسلم بعد خروجه من مكة، فكان متجها بخيله النبي صلى الله عليه وسلم، فغارت قدم الخيل، فكان يستقسم بالأزلام كما ذكر أيدركه يذهب يلحق بالنبي صلى الله عليه وسلم أم لا، فكان الاستقسام بالأزلام يرفض ذهابه، ومع ذلك يخالفه لرغبته ل100 الناقة التي فرضها قريش في من يمسك النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك من الأمور التي كانت عندهم التعامل مع الكهنة والعرافين، بل يرون أنهم يتحاكمون إليهم إذا اختلفوا حكماؤهم، فيذهبون إلى العرافين كما سوف تأتينا في قصة أبو محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله. كذلك من الأمور التي كانت عندهم التطير والتشاؤم، بمعنى إذا خرج في صباح ذلك اليوم ورأى غرابا أو شيئا يكرهه كأنه يرده عن ذلك اليوم ويظن أن يومه كله أسود وسيء، فكانوا يتطيرون بأي شيء ويتشاءمون بأي شيء. وكما هو معروف في سنة النبي صلى الله عليه وسلم لا تطير ولا إيش ولا طيرة، ولا تشاؤم ولا طيرة، بمعنى أن الإنسان لا يتشاءم من أي شيء، ولا يعلق الخير أو الشر أو دفع الشر أو جلب الخير على شيئا مما يرى أمامه، بل أنه بالعكس ذلك يحب النبي صلى الله عليه وسلم الفأل، قال يعجبني الفأل صلى الله عليه وسلم. كذلك أيها الأحبة أصبح الأمور العبادات، أصبحت الكعبة المشرفة لهم تعظيما، فكانوا يعظمون حرمات الكعبة وما جاورها، ويتزايدون على ذلك، ويسمون أنفسهم الحمص. يقول قريش كانوا يسمون أنفسهم الحمص، فكانوا بلغ بهم المنزلة من التقعيد لحفظ كيان الحرم أنه ما يطوف أحد بلباسه اللي أتى به من بر الحرم، إما أن يشتري منهم من لباسهم أو أن يطوف عريانا والعياذ بالله. كذلك من اهتمامهم أنهم كانوا يعظمون الحرم، فلو لجأ أحد إلى ذلك عظموه وبعدوا عنه حتى يحكم بينهم أحد من الحكماء. كذلك كان لهم تعظيم في البيت في زمزم ومكانتها والرفادة والسقاية وغيرها من خدمة الحجيج. كذلك أيها الأحبة من الأمور المهمة لمعرفة الجزيرة العربية اليهود كان هناك حرب في بداية السنة الميلادية في قيل 70 للميلاد، كان هناك حرب من اليونان والبابلية، ففروا اليهود واتجهوا إلى جهة جزيرة العرب، وقيل أنهم اتجهوا هم وغيرهم من النصارى إلى جزيرة العرب بعد حادثة الفيل المشهورة، وكأنه أرى الله جل وعلا مقام ومكان مبعث النبي صلى الله عليه وسلم الذي سوف يأتينا، فدخلوا في فلسطين ودخلوا في خيبر، وكان منهم مجموعة أتوا إلى اليمن واستقروا فيها. كذلك النصارى وصلوا بهم إلى نجران، وقصتهم المشهورة في أصحاب الأخدود. كان اهتمامهم بالدين أيها الأحبة ظاهري، يعني ينتمون لإبراهيم ويعرفون بعضهم إبراهيم، لكنه انتماء ظاهري، فهم يخالفونه في العقيدة السمحة الحنيفية التي لا شرك فيها ولا اعوجاج، فكانوا يسمون بعضهم باسمها أنه على ملة إبراهيم وهو ليس كذلك. أما الحالة الاجتماعية أيها الأحبة فكان
هناك طبقتين: طبقة الأشراف، وكان فيهم من العفة والشرف والمكانة العلية التي قد يعيبون أنفسهم أن يقعوا في المخالفات والفساق إلا عن خفية، لأنها موجودة عندهم مثل الزنا والفحش وغيره. فلذا كان معاوية لما سأله هرقل عن النبي صلى الله عليه وسلم وكان كافرا، ومحمد في ذلك الوقت عدوه، ومع ذلك ما تجرأ أن يكذب لكي لا يحسب عليه كذبه وهو لم يسلم. ولكن الصنف الآخر وهم الطبقة العليا والأكثر فهم شذر مذر، فيهم من الفحش والمجون والفسق والزنا ما الله به عليم. مثلا تقول عائشة رضي الله عنها: كان النكاح في الجاهلية على أنواع، نوع كنكاحنا، يأتي إلى الولي ويتزوج بنته أو وليه سواء كانت بنته وأخته وغير ذلك. النوع الثاني من الزواج قالوا كان ما يسمى الاستبضاع، بمعنى إذا أتى الرجل ولم تلد امرأته قال لها: اذهبي إلى فلان فاستبضعي، ثم ينتظرها، فإن لم تأتها الدورة تبين أنها حامل، ثم بعد ذلك جامعها في فترة من الزمن. قالوا الشيء الثالث: كان المرأة يجتمع عليها العشرة والعياذ بالله، فإذا حملت اختارت هي من يكون ذلك من العشرة أبا لذلك الولد. وكذلك تقول عائشة: ما كان بعض الأحيان أن يشتهر بين النساء أنهم بغايا أصحاب زنا والعياذ بالله، أجلكم الله وأجل هذا المجلس. من ناحية أخرى أيها الأحبة، في المسألة الحالة الاجتماعية كانت المرأة ليس لها قيمة، فلو مات إنسان وعن زوجة ومعه أبناء أو إخوان، من استطاع منهم أن يضع عمامته أو ثوبه على تلك المرأة فهو ملكها، يتملكها مباشرة بعد وفاته، فسواء كان ابنها أو أخو لزوجها أو أي إنسان من قرابتها، فإن كانت جميلة تزوجها، وإن كان غير ذلك أمسكها حتى تموت والعياذ بالله. فكانت من سقط المتاع ولا ينظر إليها، بل كانت بعض الأحيان ترث، يعني يرثونها كما يرثون غيرها من الإبل والبهائم، فليست لها قيمة عند العرب، إلا أنهم كما ذكرت سابقا عند الشرفاء ما كانوا يتعيبون أن يقع سوءا في بناتهم أو زوجاتهم أو غير ذلك. هذه تقريبا أيها الأحبة الحالة الاجتماعية. أما الحالة الاقتصادية فالمشهور عند جزيرة العرب أنهم في التجارة، اشتهروا العرب في التجارة، وقل اشتهارهم في الصناعة، إنما اشتهر الصناعة في جهة اليمن وفي جهة بلاد الشام من صناعة السيوف وغيره. ولذا حتى اليهود لما دخلوا وهم ليسوا من العرب فكانوا مشتهرون بصناعة السيوف في خيبر كما هو معروف، وبإذن الله سوف نمر عليها. من الأخلاق العرب كان عندهم الوفاء والكرام وعزة النفس والإقدام في العزائم والحلم والتأودة، كانت هذه موجودة. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما يبعثت لأتمم مكارم الأخلاق صلى الله عليه وسلم. هذه أيها الأحبة حال الجزيرة العرب وحال قريش. ولماذا يتكلم أهل السير عن حال الأرض قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم؟ ولذا من يستمر معنا يتصور ذهنيا في نهاية الدروس كيف فعل النبي صلى الله عليه وسلم وعانى في تغيير المجتمع، لأننا لا نريد أن نأخذ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم كالروايات في المجالس، لا نفهم منها ولا نفقه مدلولها ولا نعرف كيف نطبقها في حياتنا. بمعنى أن الإنسان يريد أن يغير في مجتمعه الصغير لا بد أن يأخذ تلك القواعد والأسس التي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم. مثلا قالوا في العهد المكي 13 سنة كان النبي صلى الله عليه وسلم يركز على 3 قضايا مهمة جدا. قالوا كان يركز على الصلاة، ويركز على اليوم الآخر، ويركز على القدوة، أن يروه صلى الله عليه وسلم في كل لحظات حياته، فأثر فيهم النبي صلى الله عليه وسلم تأثيرا بالغا. وكذلك أيها الأحبة لما تذهب أنت، أضرب مثال بسيط حتى تتضح الصورة، لما تذهب إلى أرض فيها من المساوئ الكثيرة وتريد أن تبني عليها، فيها جبال وفيها صخر وفيها ماء كثير وفيها أشجار، وقد يكون فيها بناية سابقة جزء من الأرض، تجد أنك لابد معك جهد عظيم لكي تصنع تلك البيئة لكي تبني عليها.
فكذلك النبي صلى الله عليه وسلم أتى إلى بيئة فيها من المساوئ ما الله به عليم كما ذكرت لكم، فيها من التشتت، فيها من التفرقة، فيها من الأخلاق السيئة، فيها من الأشياء التي تجعل الإنسان قد يتحطم ولا يصنع شيئا. وانظروا ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم هو اسمه محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن لؤي ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد العدناني. ولذا قال ابن القيم رحمة الله عليه: ومن بعد ذلك فقد كذب النساب. وذكر صفي الرحمن بارك فوري أن نسب النبي صلى الله عليه وسلم 3 أقسام: هذا القسم الذي ذكرته لكم، والقسم الثاني ما كان بعد العدنان، والقسم الثالث ما كان بعد قيل ما بعد إبراهيم، وقالوا ما بعد إبراهيم فيه كذب بين، يعني لا يستطيع أحد أن يأتي به. والمشهور ولله الحمد والمنة أن من ميزة أمة محمد صلى الله عليه وسلم السند، فما أتانا من خبر نظرنا إلى سنده، من هو الذي قال، عن من قال. ما عندنا وكالة يقولون، لا بد أن يأتي الإنسان بالحديث وثم الثاني والثالث، ومن هو هذا الأول والثاني والثالث إلى أن صاحب الخبر صلى الله عليه وسلم. ها هو النبي صلى الله عليه وسلم يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريش، واصطفى من قريش هاشم، واصطفاني من بنو هاشم. فهو النبي صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب بن هاشم. نحن نتكلم عن 3 شخصيات مهمة: أبوه وجده هاشم. جده هاشم كان يذهب إلى التجارة في بلاد الشام، وبينما في أحد تجاراته ذهب ووصل المدينة وجلس شهرا وتزوج بامرأة من بني النجار، ثم ذهب إلى بلاد الشام ومات فيها، ولم يخبر قومه بأنه تزوج من امرأة من بني النجار، وولدت له وسمته عبد المطلب. هذا عبد المطلب عاش حتى كبر به السن، فأخبر أخيه المطلب بأن له أخ في سنه في المدينة، فذهب إلى عبد المطلب وطلب أمه أن يأخذه معه إلى مكة المكرمة، فرفضت في البداية، ثم قال لعلها في بلد الله الحرام ويكون له المأمن، وأتى وأخذ الوفادة بعد عبد المطلب. ثم نازع نوفل عبد المطلب في الوفادة، فأخذها نوفل، فاستنجد عبد المطلب بمن؟ بخواله بن عبد النجار، فأتوا بسيوفهم حتى وصلوا إلى نوفل وقالوا تعطيه الوفادة له، فأعطاها إياه وبقيت معه. هذا هو هاشم وهذا هو عبد المطلب. أما قصة عبد الله، فقال عبد المطلب لما القصة المشهورة في بئر زمزم سمع ماد ينادي أن يفتح بئر وأن ينقض ذلك البئر الذي قد طمس، فإذا هو بئر زمزم، فحفره وسقى منه القوم، فأصبح بينهم ما يسمى بالخلاف على هذا البئر، فذهبوا يتحاكمون عند العراف كما ذكرنا لكم سابقا، وهم في الطريق فرأوا آية أو علامة أن لا يصلح البئر إلا لعبد المطلب، فعادوا على أمره. ثم بعد ذلك قال عبد المطلب: لو بلغ لي 10 من الأبناء لأذبح منهم واحدا لله جل في علاه. فلما بلغ 10 قرع بينهم، وكان ابنه عبد الله الذي هو أبو محمد صلى الله عليه وسلم من أحب الناس إليه، وإذا بالقرعة تصاب عليه أنه يقتل عبد الله، فأخذ السكينة أو أخذ ما يقطع به، ثم ذهب به إلى الحرم يريد ذبحه، فاجتمع قريش ورفضوا ذلك الأمر، وقالوا لعلك تذهب إلى الكاهن فلان وتشاوره في الأمر، فشاوره قال: اقرع بين عبد الله و10 من النياق، فإن أصابت 10 فاذبح 10 وليسلم ابنك. ففعل، فقرع فأصاب ابنه عبد الله، فقرع الثانية فصاب ابنه عبد الله، حتى وصل ب100 ناقة.
فلما وصلت 100 ناقة قام على 100 ناقة فذبحها ونحرها وجاء وسلم عبد الله. بلغ عبد الله ما يقارب 25 سنة، ثم زوجه من آمنة بنت وهب، ولما حملت وبلغت ما يقارب من الشهر السادس أو قبل أن تلد بشهرين سافر أبو النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وهو في الطريق مات عبد الله. ثم كان ولادة آمنة بالنبي صلى الله عليه وسلم، وقالوا من روايات أنه خرج من بين قدميها نورا أضاء له السماء، وفرح به جده أبو طالب وأخذه وذهب به إلى الكعبة وسماه محمد صلى الله على نبينا محمد. طبعا من القصص الجميلة هي قصة أصحاب الفيل، وقالوا هي علامة على حدوث أمر عظيم. والمشهور أن إبرهة كان يرى أنه يتوافد الحجاج على مكة، فقال لنصنع كعبة في اليمن يحج إليها الناس. فلما صنع الكعبة ذهب بعض عبد مناف إلى تلك كعبة أبرهة الحبشي ونجسها، فبلغ الأمر عند إبرهة فأخذ بجيش بمجموعة من الفيلة، قيل 9 وقيل 13. ثم لما وصلوا قبيل مكة لم تدخل الفيلة ولم تتحرك، كلما وجهوا على جهة القبلة إلى جهة الكعبة لم تتحرك، وجهوها يمينا تحركت، شمالا تحركت، جنوبا تحركت. فبعد ذلك وما هي إلا لحظات وإذا يرسل الله جل وعلا طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. قال أهل التفسير كانت الطير تأخذ حجارة في يدها 2 وفي منخرها وترميه ما تصيب أحدا منهم إلا وتسقط به أضلاعه، وهذا عذاب من الله جل في علاه. بعد ذلك كان تلك موقف علامة على مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، قيل أنها كانت قبل مولده ب50 يوما صلى الله عليه وسلم، وولد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين الربيع الأول، قيل بقينا من 4 وقيل 9 وقيل 13 من الأيام، وولد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين، وكان ذلك إشراق لنور في مكة. نقف بإذن الله جل وعلا على هذا الحد، ونكمل بإذن الله جل وعلا مع بداية مولد النبي صلى الله عليه وسلم والأحداث التي جرت وقصة حليمة السعدية. أسأل الله جل وعلا يتقبل منا ومنكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إياك اللهم.